في هذا السكون وأنت تصغي الآن، دعني أطرح عليك سؤالا سريعا بكل مودة: هل الغباء أخطر من الشر؟ رجل من داخل زنزانة نازية قال: نعم. واليوم سنمضي معا في رحلة طويلة وممتعة نغوص فيها في موضوع لم تعتد سماعه، موضوع يلامس كل الأزمان، وقد نتفق أو نتعارض في الرأي، لكن المهم أن نبقى على وفاق إنساني يجمعنا على هذه الأرض. فهل أنت مستعد؟ إن أعجبك هذا النوع من السرد ادعمنا بالإعجاب والاشتراك، وأخبرنا من أي مدينة تتابعنا، فهذا يضفي على أيامنا الكثير من البهجة. والآن دعنا نبدأ. تخيل معي أنت تمشي في طريق مظلم بلا صوت ولا ضوء، الهواء ثقيل والفكرة ضبابية، لكنك تمضي، وفجأة تسمع رأيا خاطئا يقال بثقة مطلقة، كلام يبدو مقنعا لكنه سطحي خادع مريح، ليس شرا، إنه شيء آخر، هو الغباء. نعم، الغباء، وليس أي غباء، بل الغباء الذي يتسلل بهدوء، الذي يقنع صاحبه بأنه على حق. ديتريتش بونهوفر من قلب السجن كتب: الغباء أعظم خطرا من الشر. هل تخيلت ذلك؟ أن يكون الجهل أكثر فتكا من الإجرام. الشرير تعرفه، تراه، تميزه، تقاومه، لكن الغبي يبتسم، يتحدث، يصدق ما يقول ويدافع عنه. قد يبدو بريئا لكنه أخطر. تحت ظل السلطة ينشأ الغباء، لا من نقص عقل بل من تخلي الإنسان عن عقله. الخطر يبدأ هنا، فالغبي لا يقنع، لا تنفع معه الحجة ولا المنطق، بل يصبح حين تحاوره أكثر ثقة وأقل وعيا. تخيل عالما يدار بالغباء، حكومات، جماهير، قوانين، تعليما، إعلاما، اقتصادا. هنا الشر يصمت والغباء يتكلم. فكر في هذا، الشرير يعرف أنه شرير ويخفي ذلك، أما الغبي فهو يعتقد أنه مخلص، أنه يصلح، أنه ينقذ، لكن الحقيقة هو أداة، سلاح يوجه دون وعي، يدافع عن الظلم وهو يبتسم. وهنا تحديدا يكمن الرعب، الرعب من فكرة واحدة: أن يتحول الإنسان إلى وسيلة دون أن يشعر، أن يصبح مجرد ترديد لا تفكير، أن يمنح صوتا لكن لا رأي له. هنا الغباء يتغلغل، لا يحتاج إلى أسباب ولا يبحث عن أدلة، يكفيه أن يكرر ما قيل له، أن يشعر بالانتماء إلى جماعة ما، أن يرضي سلطة ما، وفي طريقه يهدم، يساند الطغيان ويدين الأبرياء، ويظن وهو يفعل ذلك أنه يؤدي واجبا. ولذلك قال بونهوفر: لا يمكن محاربة الغباء بالحجج ولا بالمجادلة، لأن الغبي حين تجادله لا يسمعك، بل يسمع صوتا آخر داخله، صوتا أخذه عن غيره، ولن يتوقف بل يهاجمك بثقة، بغضب، بلا وعي. وكلما زادت سلطته زاد إصراره، وكلما واجه منطقا تهرب. فالغبي لا يكذب الحجة بل يلغيها، يمر من فوقها كأنها لم تقل. أفهمت الآن؟ الغباء ليس سذاجة ولا طفولة ولا خفة عقل، إنه مرض أخلاقي في جوهره، وليس عارضا فردية بل عدوى جماعية. لهذا لنغوص بشكل أعمق. الغباء قرار أخلاقي داخلي. توقف لحظة، لا تظن أن الغبي شخص ضعيف الذاكرة أو قليل القراءة أو بطيء الفهم،
فالغباء لا يعني ذلك. هناك من يقرأ كثيرا، يحفظ، يحلل، يجادل، ثم يقع في الغباء. كيف يحدث ذلك؟ لأن الغباء ليس عجزا في الدماغ، بل انسحاب من الوعي. هو قرار أحيانا خفي أن لا تفكر، أن تسلم عقلك لغيرك، أن تكرر ما يقال لك وتعتبره فكرا. هنا تصبح آلة، مجرد صدى. وليس هذا اكتشافا جديدا، فأفلاطون قبل أكثر من 2000 عام حذر قائلا: حين لا يشارك الحكماء في السياسة يتولاها الأغبياء. الغبي ليس دائما جاهلا، بل أحيانا متعلم لكنه مستسلم. نيتشه قال: أن تنسى هدفك هو الشكل الأكثر شيوعا للغباء. وهكذا حين ينسى الإنسان سبب وجوده، حين يعيش دون بوصلة داخلية، يصبح مستعدا أن يسير خلف أي صوت يملأ الفراغ. ليس مهما كم شهادة يحمل ولا كم كتابا قرأ، إن كان لا يسأل هل ما أؤمن به صحيح، فقد بدأت أولى درجات الغباء. الغبي لا يشعر أنه غبي، بل يظن نفسه الأذكى بين الناس. يرى اعتراضك وقاحة ونصيحتك اعتداء، ويعيش في وهم الثقة الزائفة. أينشتاين كان حادا حين قال: الغباء لا نهائي، الكون قد يكون كذلك، لكني غير متأكد من الكون. هذه ليست مبالغة، بل حقيقة نعيشها كل يوم. الغباء لا يراجع، لا يعيد التفكير، لا يبحث. الشك طريق الوعي، والتسليم طريق الغباء. دوستويفسكي قال مرة: الغباء صادق مباشر بلا زخرفة. وهذا ما يجعله مخيفا، فهو لا يخدع بل يحلق بنية طيبة أحيانا. أخطر العقول ليست تلك التي تجهل، بل التي ترفض أن تعرف. هل ترى هذا حولك؟ في العمل، في العائلة، في الإعلام، في السياسة. كم فكرة ميتة تعاد كل يوم ويؤمن بها الملايين، ليس لأنهم أشرار، بل لأنهم غارقون في غفلة، في راحة الغباء. الغبي لا يحب المتاعب ولا الأسئلة ولا الإحراج. يحب أن يقال له ما يود سماعه، ويعاد عليه ما اعتاد تصديقه، فيصبح الغباء حصنا داخليا يحميه من كل ما يزعجه. ربما حين تتكلم معه لا تتحدث إليه، بل تتحدث إلى الفكرة التي تملكته، إلى القالب الذي صبه فيه الإعلام أو الجماعة أو الزعيم. وحينها لا فائدة من النقاش، لأنه لا يفكر بل يكرر. وقد قالها نيتشه بوضوح: لا يوجد دفاع ضد الغباء. تأمل في هذا جيدا. الغباء ليس مشكلة في العقل، بل في الإرادة. إنه راحة الانقياد وخوف الشك. وهناك دائما من يربي الغباء ويرعاه ويستثمر فيه. تخيل مجتمعا كاملا ليس فيه طغاة قساة ولا ديكتاتوريات ظاهرة، بل فيه نظام هادئ مقنع مريح، لكنه ينتج الغباء لا بالصراخ ولا بالقمع، بل بالتكرار، بالهتاف، بالنظام. هكذا يصنع الغباء حين تلبسه السلطة قناع الاستقرار. ديتريتش بونهوفر لاحظ أن كل صعود للسلطة المطلقة يتبعه موجة غباء عارمة. قوة الواحد تحتاج غباء الآخر. لماذا؟ لأن السلطة لا تخشى الأذكياء بقدر ما تخشى الأحرار. والغبي ليس مجرد محدود الذكاء، بل هو من تنازل عن عقله ليرتاح في ظل الطاعة. السلطة تحب هذا النوع، تكافئه، تعلي شأنه، تضعه على الشاشات وترفعه إلى المناصب، فتصبح الحماقة صوتا رسميا، ويصبح التفكير تهمة. هنا يخلق الغباء المؤسسي، تماما كما وصف جورج أورويل في روايته 1948. أكثر الأفعال ثورية هو أن تفكر، لكن حين تكرر ما يقال لك وتهاجم من يسأل وتصدق كل ما يعرض في الشريط الإخباري، فأنت لا تعيش بل تدار،
ولذلك لا يستغربن أحد إن صارت الدعاية أكثر إقناعا من الفكرة، والمشهد أكثر صدقا من الواقع. أفلاطون حذر من الديمقراطية حين تترك بلا وعي، حين يصعد من يرضي الجماهير لا من يفكر، وهكذا حين لا ننتبه تصبح السلطة آلة إنتاج للغباء اليومي. المناهج تكرر، الإعلام يطمئن، الخطابات تخدر، والناس تبتلع. دوستويفسكي قال: الناس تصدق الكذب إن كان يريحهم، وتكذب الحقيقة إن أوجعتهم، والسلطة تعرف ذلك، فتصنع الخطاب لا ليقنع بل ليسكن. وكلما ازداد الغباء قلت المقاومة. وهنا تأتي لحظة خطيرة، حين يصبح الغباء فضيلة ويصبح الوعي خيانة. الفيلسوف الإيطالي كارلو تشيبولا كتب قوانين الغباء البشري. الغبي هو من يؤذي غيره دون أن يربح شيئا، لكن حين تكافئه السلطة يشعر أنه على صواب، بل يدافع عن السلطة ويقاتل لأجلها ويسحق كل صوت مختلف، ليس لأنه شرير، بل لأنه لا يعلم ولا يريد أن يعلم. ألبير كامو قال: أشد الجرائم لا ترتكب بالكراهة، باللامبالاة. وما الغباء إلا هذه اللامبالاة المستقرة التي يرضى بها الغبي ويسلم لها نفسه. السلطة لا تحتاج أن تقنع الجميع، يكفيها أن تربي الغباء في الأغلبية، أن تجعلهم يحبون الظلام ويخافون من النور، أن تزرع فيهم أن التفكير فوضى وأن الأسئلة خطر. وحين يحدث ذلك لن تكون بحاجة إلى رقابة ولا إلى شرطة، سيراقبون أنفسهم ويشككون في بعضهم ويغلقون الأبواب على عقولهم بأنفسهم. هنا تكون السلطة قد أتقنت صناعة الغباء. تخيل حشدا كبيرا متحمسا يهتف يصفق بعينين لامعتين وقلوب مطمئنة، لكنهم يصفقون للخطأ، للكذب، للوهم. تراهم وتسأل نفسك: هل يعقل أن يكون الجميع مخطئين؟ الجواب هو نعم، نعم، وبكل بساطة. فحين يتحول الغباء إلى ظاهرة جماعية لا يعود مجرد سلوك فردي، بل يصبح طقسا يوميا ومقدسا. ديتريتش بونهوفر لم يتحدث عن الأفراد فقط، بل عن الشعوب التي تستسلم للعقل الجمعي، فتبتلع الغباء في جرعات صغيرة حتى تدمنه. عندما نخاف من أن نبدو مختلفين نفضل أن نكون أغبياء مثل الباقين على أن نكون واعين وحدنا. هنا لا يكون الخطأ مجرد انحراف بل إجماعا. ألبير كامو قالها بوضوح: الغباء يصر دائما، ومع الإصرار يكبر الخطأ ويتحول إلى يقين زائف. تتذكر حينها كلمات هانا آرنت عن تفاهة الشر، أن أبسط الناس يمكن أن يشاركوا في أكبر الجرائم، ليس لأنهم يكرهون بل لأنهم لا يفكرون. وهذا هو الغباء الجماعي. في التجمعات الكبرى، في الأيديولوجيات، في الإعلام المنمق، يصبح الغباء هو المعيار، ولا أحد يسائل، بل من يشكك يتهم، ومن يسأل يسخر منه. وهنا يتجلى قول نيتشه: الجنون نادر بين الأفراد، لكنه القاعدة بين الجماعات. عندما نكون وحدنا نشك، لكن في الجماعة نطمئن، حتى لو كنا على حافة الجنون. تريد أن تعرف إن كان الغباء قد تغلغل؟ راقب ماذا يضحك الناس، وماذا يحركهم، ومن يصفقون له. فالغبي الجماعي لا يسأل: هل ما نصفق له حقيقي؟ بل يسأل: هل الجميع يصفق؟ إذن سأصفق. كارل يونغ حذر من اللاوعي الجمعي. حين تندمج الجماعة في فكرة واحدة يعلق العقل، ويصبح الخروج من هذا السرب خيانة. تخيل كم من القرارات اتخذت في التاريخ
لمجرد أن الجميع كانوا يؤيدونها وليس لأنهم يفهمونها. الغباء الجماعي يربى في الإعلام، في المدارس، في الشعارات. يبدأ من الصغر ويعزز بالمكافأة. من يطيع يكرم، ومن يفكر يتهم. ليس لأن أحداً قال لهم كونوا أغبياء، بل لأن الجميع تعلم أن التفكير متعب، وأن الاختلاف خطير. في هذا الجو تصبح الأغلبية مخدرة، تكرر، تهتف، تهاجم كل من يوقظها، ويتحول الغباء إلى درع واقي من المسؤولية. تماماً كما قال دوستويفسكي: الناس يفضلون العيش في الكذب إذا كان يريحهم على مواجهة حقيقة تقلقهم، ليس لأنهم سيئون، بل لأنهم خائفون. ومع الوقت يختفي السؤال وتبقى الصيحات والتصفيق. هنا ينتصر الغباء الجماعي ويسقط العقل بالصمت. تخيل عالماً لا يكرم الذكاء ولا يشجع الأسئلة، بل يحتفي بالصمت والتصفيق والتكرار. عالماً يكافئ من لا يسأل ويعاقب من يجرؤ أن يختلف. في هذا العالم لا يكون الغباء عيباً بل فضيلة، ولا يكون الوعي نوراً بل خطراً. تصبح الحماقة شهادة وطنية، ويصبح العقل تهديداً للاستقرار. ديتريخ بونهوفر كتب: الغبي لا يقنع ولا يواجه لأنه لا يملك ذاته. هو تحت تأثير خارجي لا يفكر بل يكرر. هنا نفهم أن الغباء ليس حالة عقلية فقط، بل هو أيضا منظومة. يربى، يبنى، يسند ويجمل. ففي الأنظمة القمعية يصبح الغباء وسيلة للبقاء. الناس تدرك في العمق أن الحقيقة ممنوعة، فيختارون السلامة بالصمت، ليس لأنهم لا يفهمون، بل لأنهم خائفون أن يظهروا أنهم يفهمون. الكاتب التشيكي فاكلاف هافل وصف هذه الحالة قائلاً: الناس لا يجبرون على الكذب، لكنهم يتعلمون أن الحقيقة غير مرحب بها. وحين تحاصر الحقيقة تصبح الحماقة مخرجاً جماعياً. فالغباء هنا ليس جهلاً بل سياسة. الغبي لا يشكل خطراً على السلطة، لا يسأل، لا يناقش، لا يقلق. إنه مثالي للاستعمال، كحارس لا يدرك الباب الذي يحرسه، كمصفق لا يفهم المسرحية. ولذلك يمنح المنصات ويحاط بالألقاب ويروج له كمثال للإنسان الصالح. لكن من يرفض الغباء؟ من يخالف التيار؟ هذا هو المشتبه به، الغريب، المهدد. ألبير كامو قال: المثقف هو من تشعر السلطة بالخطر من وجوده، ليس لأنه يحمل سلاحاً، بل لأنه يحمل سؤالاً. في مثل هذا المناخ يصبح الوعي عبئاً، والوعي عبء ثقيل، فهو لا يرضي ولا يصفق ولا يساير، بل يقلق ويشكك ويفسد المسرحية. تتذكر هنا ما قاله المفكر الأمريكي نعوم تشومسكي: من يفكر يعد خطراً، من يكرر يعد مواطناً صالحاً. تتجلى الصورة أكثر في الإعلام، في التعليم، في الخطاب العام. تصبح الأسئلة غير مرغوبة، والتفكير يصور كإثارة للفتنة، والخروج عن القطيع يعرف بأنه خيانة. نرجع إلى جورج أورويل: قول الحقيقة في زمن الخداع هو عمل ثوري. لكن كم من الناس لديهم الشجاعة أن يكونوا ثوارا، أن يدفعوا ثمن التفكير،
أن يعاقبوا لأنهم فقط عقلاء. حين يصبح الغباء فضيلة، يخاف الناس من أن يبدوا أذكياء، فيخفون أسئلتهم وينكرون بصيرتهم ويمثلون دور الجهل طوعاً. وهذا تحديداً ما يريده النظام، أن لا يحتاج إلى قمع أحد، بل أن يقنع الناس بقمع أنفسهم، أن يربي فيهم رقيباً داخلياً أخطر من أي شرطة خارجية. تصبح الحماقة أخلاقاً، والصمت حكمة، والطاعة فضيلة كبرى. لكن ماذا يحدث إن ظهر من يخرق هذا الصمت؟ من يعلن تفكيره جهاراً؟ من لا يرضى أن يكون غبياً؟ هنا تبدأ المنظومة بالدفاع عن ذاتها، بالهجوم، بالتشكيك، بالعزل، تماماً كما قال الفيلسوف الألماني آرثر شوبنهاور: كل حقيقة تمر بثلاث مراحل: أولاً تسخر، ثم تعارض بشراسة، ثم تعتبر بديهية. لكن بين السخرية والاعتراف يموت كثيرون، يدفعون ثمن وعيهم، ينتهون منفيين، مسجونين، منسيين. ديتريتش بونهوفر نفسه أعدم لأنه فكر فقط، ورأى أن الطاعة للغباء جريمة، وأن التفكير واجب لا رفاهية. أن تقول لا حين يقول الجميع نعم، أن تسأل لما حين يردد الجميع هكذا قيل لنا. وهذا هو الخلاص الوحيد من هذا العالم المعكوس: أن لا تقبل أن تكون أداة، وأن ترفض أن تكافأ على سكوتك. أن تفهم الغباء ليس فقط خطأ، بل في بعض الأنظمة هو واجب. والوعي ليس فقط صواباً، بل في بعض الأزمنة هو جريمة. أنت لا تجلس فقط أمام الشاشة، أنت تغذى، ليس بالأخبار وحدها، بل بالسياق، بالإيقاع، بالاختيار. أنت لا تسمع فقط ما قيل، بل ما لم يقل. الإعلام لا يخبرك بالحقيقة، بل يشكل لك الحقيقة. وحين يصبح الغباء هو اللغة الغالبة، فالإعلام هو المعلم الأول. ديتريتش بونهوفر لم يكن ليغفل هذا، فحين يكرر الناس ما يسمعونه كل يوم، فهم لا يعرفون، بل يتشبعون، لا يفكرون، بل يرددون. تماماً كما قال جورج أورويل: أخطر الكذب هو ما يقال نصفه. الإعلام لا يكذب صراحة دائماً، بل يغفل، يلمع، يشوه السياق. يسمح للغباء أن يلبث ثوب التحليل، ويمنحه نبرة اليقين. تقال الأكاذيب بلغة واثقة، وتصاغ الجمل بصوت عميق، فيصدق الناس لا لأنهم قبلوا الكذب، بل لأنهم اعتادوه. ألبرت أينشتاين حذر: التكرار أخطر من القنابل. وما الإعلام سوى آلة تكرار، آلة تجمل الخطأ وتجعله قابلاً للهضم، تظهر الضحية مذنبة وتظهر الظالم حاسماً، وتعرض الغباء كواقعية متزنة. ومن يشكك يسخف، يقصى، يضحك عليه. الإعلام لا يقول للناس كونوا أغبياء، بل يجعلهم يخشون أن يكونوا أذكياء. يعطيهم ما يرضيهم، يعيد عليهم قوالب مألوفة، أبطالاً معروفين، أعداء تقليديين. كارل ماركس قال: التاريخ يكرر مرة كمهزلة ومرة كمأساة. والإعلام يعيدنا إليه يومياً بدقة احترافية. لكن المأساة الأكبر أننا نصفق، نضحك، نشارك، نرسل الروابط لأصدقائنا، ولا نسأل: من اختار لي هذه المعلومة؟ ومن أخفى الأخرى؟
الإعلام الذي لا يشكك في نفسه ليس مرآة، بل قفص، يصنع لك رأيا جاهزا ويمنحك إياه كهدية، فيتحول عقلك من أداة تحليل إلى صندوق إعادة بث. هكذا يبنى الغباء الناعم، لا يحتاج إلى جيوش ولا إلى سجون، يكفي برنامج مسائي ومقدم لبق وشريط أخبار متدرج لون. النتيجة: أمة تعرف كل شيء عن لا شيء، وتجادل بثقة، وتخاف من السؤال. الإعلام يصنع الغباء حين لا يطرح الأسئلة الصعبة، حين يخدر، حين يعلقنا في تفاهات متكررة. نيتشه قال: من يراقب الناس يجب أن يراقب ما يلهيهم، والإعلام يتقن ذلك. أن نلهينا، أن نبتعد عن الجوهر، أن نتكلم كثيرا دون أن نقول شيئا، أن نملأ عقولنا بالسطح فتختنق أعماقنا، ثم ننسى، ثم نكرر، ثم نصبح أدوات لصوت ليس صوتنا. وهنا ينتصر الغباء، لكن بوجه مبتسم، وبصوت رخيم، وبتصفيق صادق. في الأنظمة الذكية لا تفرض السيطرة بالعنف فقط، بل تزرع الجهالة، يربى الغباء، ويوزع بذكاء سياسي. السلطة تعرف ما تريد، شعباً لا يفكر كثيراً، لا يشكك، لا يحاسب. تريد مواطناً لا يبحث بل يردد، لا يناقش بل ينفذ. ديتريتش بونهوفر لاحظ هذا مبكراً. الغباء ليس عجزاً في الفهم، بل هو استسلام للإرادة الخارجية. حين تحكم السلطة بالعقل تقبل النقاش، لكن حين تحكم بالغباء فهي لا تحتاج إلى حجة. يكفي أن تزرع الخوف، أن تشجع الطاعة، أن تغرق الناس في التفاصيل وتبعدهم عن الأسئلة الجوهرية. وهكذا تصنع الاستقرار عبر الجهل، تماماً كما قال فوكو: المعرفة قوة، لكن الجهل أكثر نفعاً للسلطة. فالسلطة لا تريد مواطناً قوياً، تفضل من يطيع على من يفكر. في التعليم تلقن الحقائق، تختزل الأسئلة، تستبعد الفلسفة، تقمع النقد. وفي الإعلام تكرس العبارات، تصاغ التوجهات، تمنح الثقة لشخصيات سطحية، وتقصى الأصوات العميقة. ويكبر الجيل وهو يظن أن الولاء وعي، وأن الطاعة ذكاء. أفلاطون قال في الجمهورية: حين يصل الجهلة إلى الحكم يصبح الحكم مهزلة والجهل قانوناً. لكن الأسوأ من أن يحكم الجهلاء أن تربى الشعوب على الجهل. السلطة الذكية تهندس العقول من المهد، لا تنتظر الثورة، بل تقنعك أنك لست بحاجة إليها. تمنحك التسلية، تغرقك في الاستهلاك، تشغلك عن المعنى. هكذا تصبح حراً ظاهرياً، لكنك لا تملك قرار وعيك. تصور نظاماً لا يمنع الكتب، بل يغرق السوق بكتب عديمة القيمة. لا يحرم التفكير، بل يلهيك عن ضرورته. تعيش في ضجيج معلوماتي، لكن بلا فهم. كما قال نيل بوستمان: نغرق في المعلومات ونموت من نقص المعنى. الغباء هنا ليس عشوائياً، بل هو سياسة. السلطة تعيد ترتيب العالم لصالحها، وتضع لك نسخة جاهزة من الواقع، فلا تحس بالحاجة إلى التساؤل. وهذا هو النجاح الكامل للسلطة: أن تمنع الثورة دون رصاصة، أن تقتل الأسئلة دون عنف، أن تحول الوعي إلى رفاهية، والتفكير إلى ترف لا يليق بالناس العمليين. وهكذا يصبح الغباء مؤسساً، تدرس له المناهج، تقام له البرامج، يعطى جوائز، ويقدم على أنه المنطق المعتدل. لكن الوعي الحقيقي يبقى خارج اللعبة. كما قال سارتر:
حين تختار الصمت أمام الظلم فأنت اخترت أن تكون جزءا منه. والغباء هو هذا الصمت، هذا الإذعان، هذا الشكل الهادئ من التواطؤ. فهل نحن أمام غباء بريء أم أمام هندسة دقيقة؟ هل نسير وحدنا نحو الجهل أم أن الطريق ممهد لنا؟ ربما لا يكون الجواب سهلا، لكن المؤكد أن من يحكم قبضته على العقول لن يحتاج كثيرا إلى تقييد الأجساد. تخيل مجلسا رسميا يديره رجل لا يفقه شيئا، يتكلم كثيرا، يعد كثيرا، ويفهم قليلا، لكن الجميع يصفق له، ليس لأنهم مقتنعون، بل لأنهم خائفون، مرهقون، أو لأنهم تعلموا أن يتبعوا. هكذا يصعد الغبي إلى القمة، لا لأنه جدير بها، بل لأن الطريق ممهد له بغفلة العقلاء. ديتريتش بونهوفر سأل: كيف يمكن للغباء أن يبلغ مراكز القرار؟ ثم أجاب: لأن الغبي لا يناقش، لا يزعج، ولا يفكر. إنه مريح للمنظومة، لا يعطلها بأسئلة، ولا يثير فيها شكا، وبهذا يرتاح الكل، فيصعد خطوة بعد خطوة حتى يصبح واجهة للسلطة، واجهة تضحك الناس لكنها تدير مصائرهم. أفلاطون قال: عندما لا يحكم الحكماء يتقدم الحمقى. والمشكلة ليست فقط في القاعد الغبي، بل في البيئة التي سمحت له بالصعود، في العقول التي اختارت أن تصمت، أن تهادن، أن تجامل. المفكر إيريك فروم كتب: الخوف من الحرية هو ما يجعلنا نختار من يسيطر علينا، والغبي قائدا هو نتيجة هذا الخوف. فالعاقل المثقف الناقد يقصى، لأنه يربك النظام، يعقد الأمور، يرفض أن يقول نعم دون تفكير. لكن الغبي واضح، بسيط، متوقع، يردد ما قيل له وينفذ ما يطلب منه. تماما كما قال الكاتب الأمريكي كورت فونيغت: في هذا الزمن من يتكلم بجهل تام يصدق أكثر من يشك بعقل. وكلما زادت الجرأة مع الجهل زادت فرص الصعود. فالغبي لا يشكك في قراراته، لا يتردد، لا يراجع نفسه. وهذا ما تريده الجماهير المنهكة: شخصا لا يتردد حتى لو كان مخطئا، شخصا يحسم لا يفكر. وتدريجيا يصبح هذا القائد الغبي رمزا لا يمس، لا يسأل، يمثل الناس ويتكلم باسم الشعب، ويقنعهم أنهم اختاروه بحريتهم. لكن الحقيقة أعمق. الوعي لم يكن مطروحا، الخيار كان بين الخضوع أو التهميش. وهكذا يصبح العقلاء في الهامش، يهمسون ولا يسمعون، بينما الغبي يتصدر الشاشات، يدير الاجتماعات، ويقرر المصائر. المفكر اللبناني مهدي عامل قال: حين يقصى المثقف يصعد الجاهل على أكتاف الصمت. لكن إلى متى؟ الغباء في القيادة له ثمن، يبدأ في التعليم، ثم الاقتصاد، ثم القانون، ثم الحروب. وتجد الشعوب نفسها تعيد الخطأ، ثم تبرره، ثم تحارب لأجله، حتى يصبح الغبي جزءا من الهوية الوطنية. ويقال عنه: بساطته أقرب للناس، عفوي مثلنا، لا يتفلسف. وتنسى الكفاءة، وتحارب النزاهة، ويهزأ من العقول. كما قال دوستويفسكي: الغباء أحيانا يبدو مريحا لكنه يقتل ببطء. والمجتمعات التي ترضى بالغباء في القيادة تدفع الثمن في الكرامة، في العدالة، وفي المستقبل. لكن الأمل لا يموت،
فدائما هناك من يرفض التصفيق، من يسأل لماذا، من يصمت حين يصيح الجميع. وهذا هو بداية التغيير. نحن لا نولد أغبياء، لكننا نعلم أحيانا أن الغباء أكثر راحة. ألا تسأل، ألا تشكك، ألا تتأمل كثيرا فيما يجري، فالسؤال يتعب، والتفكير يربك، والوعي مسؤولية. في المقابل، الغباء بسيط، مريح، سلس، لا يحتاج جهدا. تفتح الشاشة، تستقبل الأفكار كما هي، تتناولها دون تعديل، تكررها وتدافع عنها، ثم تنام مرتاحا. إنها راحة الفكر المعلب. كما قال نيتشه: الناس لا يريدون الحقيقة لأنهم لا يريدون أن تهتز أوهامهم. الغباء ليس دائما نتيجة قلة الفهم، بل أحيانا هو رغبة داخلية في الهروب من عبء الفهم. في عالم مليء بالفوضى، يبدو الغباء وكأنه ملاذ، ملجأ هادئ من الأسئلة الكبيرة. لذلك قال دوستويفسكي: أحيانا يبدو الغباء بسيطا لكنه قاتل. الناس تهرب إلى الغباء ليس لأنهم لا يستطيعون أن يفكروا، بل لأنهم لا يريدون أن يتألموا. فمع كل سؤال صادق ينهار يقين، ويبدأ الشك، ويبدأ القلق، والعقل لا يحب القلق. لهذا يبحث البعض عن الفكرة الجاهزة التي تقال بثقة وتقدم مع مقدمة موسيقية. لا يريدون أن يناقشوا، بل أن يطمئنوا. هذا ما يقدمه الغباء: طمأنينة بلا عمق، إجابات بلا أسئلة، يقين بلا أساس. وتدريجيا يتحول الغباء إلى منظومة دفاع نفسي. كل ما يخالف الفكرة الجاهزة يهاجم، يسخر منه، يسمى نظرية مؤامرة أو تفلسف زائد. كما قال ألدوس هاكسلي: الناس ستتعلم أن تحب عبوديتها. ولعل أخطر أشكال الغباء هو ذاك الذي يختار تواعية، حين يعرف المرء أنه يغلق عينيه ويفعل ذلك بقصد، حين يرى أنه يكرر ما لا يفهم ويشعر بالراحة وهو يفعله. الأسئلة الكبرى: ما معنى أن أكون حرا؟ ما معنى أن أفكر وحدي؟ ماذا لو اكتشفت أن كل ما قيل لي غير صحيح؟ هذه الأسئلة لا تطرح في ثقافة الغباء، لأنها تهدد البناء وتربك الخطاب وتعكر سكون العقول المخدرة. كما قال سارتر: الحرية تبدأ عندما تسأل هل يجب أن أطيع؟ لكن في مجتمعات تمجد الغباء، الحرية ليست مطلبا بل خطر. أولئك الذين يسألون يعزلون، يخونون، يقصون من الحوار، في حين أن من يكرر يحتفى به، يصدر للمشهد، يكافأ. ويكبر الجيل ويقول لنفسه: لماذا أتعب نفسي؟ كل شيء جاهز. هكذا يتحول الغباء إلى ثقافة، إلى هوية جماعية. تصبح العقول فارغة لكنها مملوءة بالأصوات، تصبح القلوب خاوية لكنها مشحونة بالشعارات، ويصبح من يفكر كأنه غريب. كما قال برتراند راسل: العالم الحقيقي يشعر بالشك أكثر من اليقين، أما الجاهل فهو دائما واثق. تأمل هذه المفارقة، أن تكون الثقة مرادفا للجهل والشك مرادفا للفهم. ولهذا الهروب إلى الغباء ليس جهلا فحسب، بل رفض ضمني للمسؤولية. لأنك إن عرفت سيطلب منك أن تتحرك، أن تقف، أن ترفض. أما إن لم تعرف فيمكنك أن ترتاح، أن تنظر إلى الأعلى وتقول ما شأني. لكن هذه الراحة مزيفة، لأنها لا تدوم، ولأن العالم لا ينتظر أحدا. والمجتمعات التي تهرب إلى الغباء تصحو ذات يوم فتجد نفسها بلا أدوات للفهم ولا أدوات للنجاة. فلا تخطئ في فهم المسألة.
الغباء ليس فقط انعدام وعي، إنه اختيار واع أحيانا ألا تكون واعيا، وذلك هو الخطر الأعظم. في عالم يتسارع نحو الضجيج، في زمن يمجد السرعة والسطحية، يبدو التفكير كأنه نوع من المقاومة. أن تفكر ليس رفاهية، أن تسأل ليس ترفا، أن ترفض التلقين ليس خيانة، بل هو جوهر الإنسان. ديتريتش بونهوفر لم يكتب فقط عن الغباء، بل كان يرى في الوعي عملاً أخلاقياً، فعلاً أخلاقياً بالمعنى العميق، أن تتخذ موقفاً حتى لو كنت وحدك. قال: الغباء ليس مشكلة فكرية، بل مشكلة أخلاقية. هذه الجملة وحدها كافية لهز تصوراتنا كلها، لأنها تخبرنا أن ما نراه اليوم من تكرار، من صمت، ليس بسبب الجهل وحده، بل بسبب الانسحاب من المسؤولية. الوعي مسؤولية. أن ترى يعني أن تتألم، أن تعرف يعني أن تطالب، وهذا ما يجعل الغباء خياراً مريحاً، والوعي عبئاً لا يطيقه كثيرون. لكن بونهوفر اختار أن يرى، اختار أن يواجه، أن يصرخ، أن يكتب، أن يفكر، حتى وهو خلف القضبان. وهذا هو الوعي، أن لا تمنحه فقط، بل أن تمارسه. الوعي ليس فكرة تجملها، بل نار تمشي بها وسط عالم نائم. هنا نفهم لماذا يخشى الوعي. السلطة تخاف منه، الإعلام يهمشه، الجماعة تسخر منه، لأنه يحرك ما يجب أن يبقى ساكناً، ويكسر ما أريد له أن يستمر. فوكو كان يصنف المعرفة كقوة، لكنه لاحظ أن كل سلطة تحاول أن تهندس نوع المعرفة المسموح بها، أن تحدد الأسئلة المسموحة، أن تسيطر على ما يجدر التفكير فيه. وهنا يأتي الغباء كآلية دفاعية للسلطة. كلما صعد وعي الناس ازدادت حاجة السلطة إلى تسويقه، إلى عزلته، إلى تغليفه. لكن لا شيء يرعب النظام أكثر من سؤال بسيط: لماذا؟ الأنظمة تخشى هذا السؤال أكثر من المظاهرات، لأنه ينسف قواعد اللعبة من الداخل. وكل فرد يعيد طرح لماذا هو مشروع مقاومة. كما قال إدغار موران: الفكر المعقد هو وحده القادر على مقاومة التبسيط القاتل، والغباء هو هذا التبسيط القاتل. أن تختزل العالم في شعار، أن تختصر التاريخ في سطر، أن تجيب عن كل شيء بكلمة. بينما الوعي لا يرضى بهذا. الوعي يبطئ، يفكك، يطرح الشك، يعيد بناء المعنى في كل مرة. فلسفة الوعي ليست إدراكاً لحظياً، بل مسار طويل من الكدح العقلي والروحي. أرسطو قال: الفضيلة ليست في أن تعرف الخير، بل في أن تختاره رغم صعوبته. وهكذا الوعي خيار. كل مرة ترفض أن تكرر، كل مرة ترفض أن تصفق دون اقتناع، كل مرة ترفض أن تصمت حين يجب الكلام، فأنت تمارس الوعي، ولذلك هو مقاومة. ومن هنا سنبدأ بالتفرع إلى الأعماق. سنتساءل: ما الفرق بين الوعي الذاتي والوعي الجمعي؟ هل يمكن أن يكون الإنسان واعياً ويصمت؟ هل هناك حدود للوعي؟ وهل هو دائماً خير محض؟
في الفصول القادمة سنفكك أكثر ما هو ثمن الوعي، ولماذا يبدو الغباء أكثر جذباً، وكيف يتسلل الغباء حتى إلى العقول اليقظة. كل هذا قادم. في كل مرة ترى الحقيقة عارية يثقل قلبك. في كل مرة تفهم ما يتجاهله الآخرون يتعب عقلك. الوعي نعمة؟ نعم، لكنه أيضا عبء. الجهل راحة لا تنكر، بساطة تريح الأعصاب، طمأنينة جاهزة. لكن الوعي هو أن ترى ما لا يراد لك أن تراه، أن تبصر التشققات تحت السطح، أن تدرك أن الواقع ليس كما يبدو. هنا تبدأ الحكاية الصامتة. أن تكون واعياً يعني أن ترهق نفسك بالسؤال، أن تتذكر ما يحب الجميع نسيانه، أن تبقى يقظاً حين يغفو الجمع. ألبير كامو قال: أن تكون إنساناً حراً هو أن تعيش وسط عالم من أناس خاضعين، وهذا هو الثمن. فالوعي لا يكافأ، لا يحتفى به، بل يرهق، لأنك حين تبصر لا تستطيع أن تغلق عينيك بعد ذلك. حين تفهم لا تستطيع أن تعود إلى الجهل مطمئناً. وهنا قال دوستويفسكي: الألم والوعي متلازمان. الوعي ليس فقط فعل إدراك، بل هو صراع داخلي، صراع بين أن تقول الحقيقة أو تصمت لتبقى آمناً، بين أن تذكر الناس بما يهربون منه أو تتركهم في غفلتهم. وهذا الصراع لا يهدأ. لذلك كان بونهوفير يكتب من السجن، ليس لأنه يحب السجال، بل لأن الوعي عنده مسؤولية، مسؤولية تكلف. الوعي لا يعطيك المكانة، بل قد يفقدها. لا يمنحك التصفيق، بل يدخلك في العزلة. كما قال سقراط: أعرف أنني لا أعرف، لكنني لن أتوقف عن السؤال. لهذا سقراط أعدم، والفكرة ذاتها تتكرر. كلما ازداد وعيك زاد احتكاكك بالعالم، وتكثف اصطدامك مع القوالب، لأن الوعي يزعج. وفي مجتمع يخاف من القلق يصبح الواعي شخصا غير مرغوب فيه، فهو لا يشارك في المهرجان، لا يصفق للشعارات، لا يستسلم للتلقين، بل يتأمل، يسأل، ويربك المنظومة. وكلما حاول أن يعود للبساطة يكتشف أن البساطة نفسها أصبحت كذبة. لهذا قال نيتشه: من يرى بعمق يتألم بعمق. لكن هل هذا يعني أن نتخلى عن الوعي؟ هل نختار الراحة على الحقيقة؟ هل نقول لأنفسنا: دعني أكن غبياً لأرتاح؟ هنا يأتي السؤال الأخلاقي العميق. فلسفة كاملة قامت على هذا التوتر. جون بول سارتر تحدث عن القلق الوجودي، ذلك الشعور المربك الذي يرافق الإنسان عندما يختار أن يكون حراً. الحرية والوعي والمسؤولية ثلاثي لا ينفصل، ولا يمنح مجاناً. هو مكلف، لكنه ضروري، لأنك حين تفكر تتألم، لكنك حين لا تفكر تدمر ببطء. الراحة التي تمنحك إياها الجهالة ليست حقيقية، بل مسكن مؤقت، بينما الوعي يربيك على الشجاعة، شجاعة أن ترى، وأن تتحمل ما تراه، وأن لا تتراجع حتى لو لم يصدقك أحد. كما قال توماس مان: المثقف الحقيقي هو من لا يرتاح في الكذب، ولا يطمئن إلى الجهل، ولا ينتمي إلا للحقيقة. وهكذا ندرك: الوعي يتعبك لكنه ينقذك، الجهل يريحك لكنه يسلمك ببطء إلى هاوية ناعمة. فاختر طريقك، واعلم أن أثقل الناس هم أولئك الذين يرون ولا ينكرون، يفهمون ولا يهربون، ويحملون الحقيقة ولو وحدهم. أن تفهم شيئاً لا يفهمه الجميع نعمة، نعم، لكنها أيضاً عزلة.
أن ترى ما لا يرى، أن تسمع ما يهمس في الصدور، أن تدرك أن الكثرة لا تعني الحقيقة. كل هذا يحملك ما لم يطلبه منك أحد. الوعي الفردي في زمن القطيع ليس مجرد رؤية، بل هو عبور مؤلم بين عالمين، واحد مألوف دافئ جماعي خاطئ، وآخر صادق واضح مفزع لكنك فيه وحدك. تماما كما قال نيتشه: من يسير وحده يسبق القطيع، لكنه يدفع الثمن بالوحدة. تتأمل، تصمت، تفكر، ثم تفكر: هل أتكلم؟ هل أصرخ بالحقيقة؟ أم أترك الجميع في سكينتهم الهشة؟ هنا تبدأ المأساة الوجودية للواعي. ديتريتش بونهوفر واجه هذا السؤال. كان يمكنه الصمت، الاكتفاء بالمراقبة، الانزواء، لكنه كتب، صرخ، قاوم، فدفع الثمن كاملا. الوعي الفردي لا يحتمل المجاملات، فهو يرى الزيف في المديح، والقمع في الابتسامات، والجبن في الهتاف الجماعي. كما قال سقراط: الجمهور لا يحب من يقلقه، بل من يرضيه. لكن ماذا تفعل إن كان ضميرك لا يرتاح للصمت؟ تدرك أن صراحك سيهاجم، أن سؤالك سيسخر منه، أن صدقك سيعاد تأويله على أنه عقدة أو تمرد أو خيانة. تماما كما وصف جورج أورويل: قول الحقيقة في زمن الكذب عمل ثوري. لكن هل تتحمل أن تكون ثائرا وحدك؟ أن تطاردك العيون بنظرات كار، أن تقصى من المجالس، أن تهاجم وأنت لم تفعل سوى أنك رأيت؟ القطيع لا يحب أن يخرج أحد من دائرته، لأن الخروج تذكير ضمني بأن الداخل ليس حتميا. فالقطيع لا يريد منك أن تعود، بل أن تنكر أنك خرجت. الوعي الفردي لا يناسب النظام، ولا يناسب الميديا، ولا يناسب السوق، لأنه لا يستهلك بسهولة، ولا يتلقى دون نقد، ولا ينتج إلا ما يزعج. إدغار موران وصف هذا بدقة: المعقد الحي المقاوم لا يباع بسهولة، بينما الغباء الجماعي سهل، رخيص، سريع ومربح. أنت حين تفكر وحدك، حين تدرك الكذب في عناوين الصحف، وحين ترى النفاق في النشرات المسائية، تصبح مصدر إزعاج. تتساءل: هل الصمت حكمة أم تواطؤ؟ هل أخفي ما أرى أم أجازف؟ أنت لست مصلحا دائما، ولا يجب أن تكون واعظا، لكنك ببساطة لا تستطيع أن تعيش كأنك لا تدري، وهذا هو الثمن. برتراند راسل قال: الخطر ليس في أن يفكر القلة، بل في أن لا يسمح لهم بالكلام. لكن من يمنع؟ أحيانا ليس القانون، بل المجتمع، الأقارب، الأصدقاء، الضحكات المبطنة. وهكذا تتكرس دائرة الصمت، ويصبح الوعي الفردي ألما لا يروى، لكنه رغم ذلك لا يسكن، لأنك ترى ولا يمكن ألا ترى. كما قال هيراقليطس: العين التي ترى لا تستطيع أن تغلق ما رأت. وهنا يصبح الصراع داخليا: هل أصرخ أم أكتب؟ هل أهاجم أم أبني شيئا مختلفا؟ قد لا تجد الإجابة مباشرة، لكن تذكر: أن تفكر لا يعني أن تقتلع الجميع من أوهامهم، لكنه يعني أن تحمي نفسك من الغرق معهم، وأن تقول ما تعرفه حتى لو بصوت خافت، لأن الحقيقة وإن لم تصفق لها الآن ستجد من ينصت لها يوما. في زمن يفيض بالشهادات،
تصبح المعرفة سلعة تباع وتشترى. وفي هذا السوق المزدحم لا يسأل الناس ماذا فهمت، بل ماذا تحمل، ما درجتك، ما عنوانك الوظيفي. وهكذا يرتدي الغباء عباءة جديدة، عباءة المعرفة الظاهرة، المعرفة التي لا تنتج وعيا، بل تنتج ثقة زائفة. ديترتش بونهوفر كتب: هناك أناس أذكياء يمكن أن يكونوا أغبياء أيضا، ليس لأنهم لا يفهمون، بل لأنهم لا يريدون أن يفهموا. وهذا هو الغباء المتعلم، أن تعرف الكيف دون أن تسأل لما، أن تحفظ النصوص وتجهل السياق، أن تتقن الصياغة وتفشل في النية. تجلس في قاعات عالية، تحضر مؤتمرات علمية، تقرأ آلاف الصفحات، لكن حين يطرح سؤال جوهري: ماذا تعني هذه المعرفة لحياتك، لمجتمعك، للعالم؟ تصمت، لأنك لم تتعلم أن تفكر، بل تعلمت أن تبهر. وهذا كما قال نيل بوستمان: موت الفكر في زمن الترفيه والمعلومات. لقد أصبح العقل ساحة استعراض، ولم يعد ساحة تساؤل. تقال المصطلحات الثقيلة، ترفع النظريات كرايات، لكن خلف كل ذلك لا شيء يتحرك، لا سؤال صادق ولا فكرة تقلق. هذا هو الغباء المتعلم، أن تمتلك أدوات الفكر لكن تعطل استعمالها الحقيقي. تماما كما وصف سارتر: البعض يقرأ ليتجنب التفكير. المعرفة الحقيقية تربك، تقلق، تجعل صاحبها في صراع دائم مع ذاته. أما الغباء المتعلم فهو مريح، مبسط، منسجم مع المنظومة، يصلح أن يدرس، أن يسوق، أن يكرر، لكنه لا يغير شيئا. هذا النوع من الغباء أخطر من الجهل، لأن الجاهل قد يبحث، لكن المتعلم المطمئن لا يشك أبدا. إنه يمتلك اللغة والشهادة والحضور، لكنه يفتقد الوعي. كما قال أينشتاين: التعليم ليس حشو العقول، بل تدريبها على التفكير. لكن من يدرب، ومن يمتحن، ومن يشجع على الشك؟ في بيئة تكافئ التلقين وتكافئ من يحفظ المنهج أكثر ممن يسأله، ينمو الغباء المتعلم بسرعة، ويحتل الشاشات والجامعات والندوات، ويصبح هو الصوت الرسمي للعقل، بينما يقصى أولئك الذين لا يملكون أوراق اعتماد لكنهم يملكون الأسئلة. هؤلاء لا يحتفى بهم، لأنهم يربكون المشهد. إنهم يربكون من يرتبون القوالب ويخشون كسرها. كارلو تشيبولا في قانون الغباء البشري كتب: الغبي هو من يضر غيره دون فائدة، لكن الأخطر هو من يملك أدوات الضرر. والغباء المتعلم يملك الأدوات، يملك اللغة، المنصب، الشرعية، لكنه يفتقد الضمير النقدي. وبدلا من أن يضيء الطريق يغطي الظلام بزينة لغوية، فتبدو الأشياء صحيحة لكنها فارغة. كما قال جورج ستاينر: اللغة قد تجمل الجريمة وقد تزيف الحقيقة. وهذا ما نراه في الغباء المتعلم: المعرفة بلا إنسان، اللغة بلا نور، التحليل بلا ضمير. فلا تكن منهم، تعلم لتفكر لا لتتفاخر، اقرأ لتسأل لا لتردد، واجعل من معرفتك صوتا للوعي لا صدى جديدا للمنظومة. نحن لا نعيش في عصر المعرفة، بل في عصر الردود السريعة. أصبح الانفعال هو القاعدة، والتعليق أسرع من الفهم، والغضب أسهل من التأمل. في هذا العصر لا يكافأ من يفكر، بل من يثور،
من يصرخ، من يرد أولاً. هكذا يستبدل الذكاء العاطفي باندفاع معلب. تنتشر العناوين الصادمة وتختفي السياقات، تنتصر اللحظة على التاريخ ويختصر الإنسان في جملة واحدة. ما الذي حدث للذوق، للصبر، للتأني، للنظر في الداخل بدل الخارج؟ ديتريتش بونهوفر لمح إلى هذا: الغبي لا يحاور بل يهاجم، لا يفكر بل يصرخ. هكذا تتحول ساحات النقاش إلى جبهات. لا أحد يصغي، الجميع يجهز الرد. تصبح الأفكار حججاً للغضب، لا بوابات للفهم. الذكاء العاطفي كما وصفه دانييل جولمان هو القدرة على التعاطف، على الإصغاء، على أن تتفهم قبل أن تدين. لكن هذا الذكاء يستبعد اليوم. لماذا؟ لأنه لا يخدم الخوارزميات، لا ينتج تفاعلاً فورياً، لا يحرك الجماهير بسرعة. المنصات تريد الغضب، الإعلام يريد العنوان الناري، السياسة تريد الرأي المنقسم لا المتأني. وهكذا يستبدل الفهم بالانفعال. تغيب النضج ويعلو الضجيج، وتضيع الفوارق بين الجد والهزل، بين الرأي والتشهير، بين الخطأ والخطيئة. أين ذهب الحلم، الصبر، الرحمة؟ كما قال دوستويفسكي: أخطر ما في الغباء أنه لا يرى نفسه. وهذا هو ما يحدث حين تهيمن الانفعالات. الإنسان لا يرى ما يصنعه بيده، لا يراجع نفسه، لا يسأل لماذا غضبت ولم كتبت وماذا أقصد، بل يندفع ثم يبرر ثم يكرر. وهكذا ينمو الغباء بصوت حار لكن عقل بارد. الذكاء العاطفي لا يعني أن تضعف، بل أن تفهم مشاعرك دون أن تستعبدك، أن تغضب لكن تدير غضبك، أن تختلف دون أن تهين، أن تعبر دون أن تجرفك العاصفة. أما الانفعال بلا وعي فهو سيل بلا مجرى. كما قال نيتشه: أنت لا تغضب من الحقيقة بل من تحطيم وهمك بها. لذلك يكره الناس من يفكر، لأنه يعكر صفوهم، يهز ركودهم العاطفي، ويصبح النقاش مشهداً عدائياً، والتفكير تهديداً، والحوار معركة. ما يحدث إذن هو نهاية الذكاء العاطفي الجماعي، وتحول المنصات إلى مرآة للغضب بدل أن تكون نافذة للفهم. فلا تكن واحدا من أولئك الذين يردون دائما لكن لا يصمتون أبدا. توقف، فكر، اشهر دون أن تتفجر. فالحلم قوة، والتفهم وعي، والهدوء ليس ضعفا بل هو أرقى أشكال الشجاعة. منذ قرون طويلة كان الناس يظنون أن التقدم العلمي سيخرجنا من الظلام، أن المعرفة وحدها كافية لإنقاذ البشرية. لكنهم نسوا شيئا مهما: المعرفة تخبرك كيف، أما الحكمة فتسأل لماذا. المعرفة تقدم لك أدوات، أما الحكمة فتختار لك الاتجاه. وما يحدث اليوم أننا نمتلك كل أدوات الفهم، لكن دون حكمة ترشدها. كما قال أينشتاين: لقد أصبح من الواضح أن تقنيتنا تجاوزت إنسانيتنا. نحن نعرف كل شيء عن الذرة، لكن لا نعرف كيف نحمي البشر منها. نعرف كيف نقنع الناس بأي شيء، لكننا لا نعرف لما نقنعهم. نعرف كيف نبني آلات عظيمة، لكننا نجهل كيف نبني إنسانا متوازنا. الغباء لم يعد جهلا فحسب، بل أصبح استخداما سيئا للمعرفة. الإنترنت مثلا
من أعظم إنجازات البشر، لكن في يد غير حكيمة يصبح مسموما، ينشر الكراهية ويعيد تدوير الجهل ويجمل الغباء. كما كتب نيل بوستمان: نغرق في المعلومات لكننا نموت من نقص المعنى. العلم يخبرك بما هو ممكن، أما الحكمة فتحدد ما هو لائق. بدون هذه الحكمة نستخدم المعرفة للهيمنة، للربح، للاستهلاك، ونبرر ذلك بالمنطق. لكن المنطق وحده لا يكفي، فقد قال أفلاطون: الروح يجب أن توجه بالعقل، لكن العقل نفسه يجب أن يخضع للفضيلة. العقل غير الأخلاقي يبرر أي شيء، يحلل القتل، يبرر الاستغلال، يبرع في قلب الحقائق، كما فعلت الدعاية النازية، وكما تفعل اليوم أنظمة الاستبداد التقني. المعرفة هناك، لكنها تخدم الغباء، الغباء الذي يبدو ذكيا لكنه أداة. لذلك كان بونهوفر يربط الغباء بالضمير وليس بالعقل فقط. الغباء كما قال ليس عجزا في الفهم، بل تخل عن الاستقلال الأخلاقي. وهنا ندرك أن العلم دون حكمة ليس خلاصا، بل قد يكون لعنة. كل آلة عظيمة دون إنسان حكيم قنبلة في انتظار التفعيل. فهل نعلم الناس كيف يفكرون أم لماذا يفكرون؟ هل ندرب العقول فقط أم نربي الضمير؟ دوستويفسكي كتب: العلم أعطى الإنسان القوة، لكن من يعطيه قلبا يحس به؟ والجواب هو الحكمة. الحكمة هي البوصلة، وهي ليست حكرا على أصحاب الشهادات، بل هي أحيانا في فلاح بسيط أو امرأة حكيمة من حي شعبي. فالحكمة لا تدرس، لكنها تكتسب بالمواجهة، بالتأمل، بالألم. والمجتمع الذي لا يميز بين العالم والحكيم سيضع القرار في يد الأداة ويتركها تقود المركبة، ونتيجة ذلك نتقدم تقنيا ونتراجع أخلاقيا. نعرف كل شيء عن الطبيعة، لكن نخربها. نعرف تأثير الكلمة، لكن نستخدمها لنهين بها الآخر. نعرف هشاشة الإنسان، لكن نبني أنظمة تقصيه إن لم ينتج. هذه ليست أزمة جهل، بل أزمة حكمة. فلنعد للسؤال البسيط: هل نعرف لأننا نحب الفهم أم لنسيطر؟ هل نطلب المعرفة لتحررنا أم لنفرض بها رؤيتنا على غيرنا؟ الفرق هائل، والنجاة لا تكون بزيادة المعلومات، بل باستعادة الحكمة. هل تذكر أين بدأنا؟ كنا نتحدث عن الغباء، عن تلك القوة الناعمة التي تتسلل دون أن تعلن حضورها. سرها في بساطتها، خطرها في طمأنينتها. لكن الآن نحن في الفصل الأخير، فهل فهمنا الغباء حقا؟ هل واجهناه؟ هل تخلصنا منه؟ هل ضحكنا عليه أم بكيناه؟ أم اكتشفنا أنه فينا، في طرق تفكيرنا، في ردود أفعالنا، في انحيازاتنا، وفي تساهلنا مع أنفسنا؟ الحقيقة نحن لا نهزم الغباء بكتاب، ولا بمحاضرة، ولا حتى بسلسلة طويلة من التأملات. نحن فقط نتعلم كيف نراقب ظهوره، كيف نمسك به قبل أن يتمكن منا، كيف نسخر منه بدل أن نسقط فيه. بونهوفر كتب عن الغباء من داخل السجن، لكنه لم يكتب بإحباط، بل بأمل. كان يعلمنا شيئا دقيقا: أن الغباء ليس لعنة أبدية، بل هو غياب مؤقت للوعي، غياب ناتج عن خوف أو ضغط أو خضوع مريح، لكنه قابل للاسترداد. والآن في هذه اللحظة ربما أهم ما نحتاجه ليس أن ندين الغباء، بل أن نفهمه، أن نعامله كظلنا، كشيء نعرف أنه فينا،
أحيانا كما قال نيتشه: احذر حين تحارب الوحوش أن تصبح واحدا منهم. فهل حاربت الغباء بقسوة حتى نسيت أن تراجع نفسك؟ هل جلست طويلا في دور الواعي حتى أصبحت أعمى عن غبائك الشخصي؟ هنا تنكشف المفارقة. أن تظن أنك في مأمن من الغباء، فذلك أول علامات وقوعك فيه. كلنا نحمل شيئا من السذاجة، شيئا من التلقين، شيئا من الراحة في الصمت، لكن الفرق أن نبقي أذهاننا مفتوحة، لا لنعرف أكثر فقط، بل لنتواضع. الوعي ليس نصبا تضعه أمام الناس، بل مرآة تنظر إليها كل يوم وتسأل: هل كنت اليوم حرا؟ هل فكرت؟ هل اخترت؟ أم انسقت؟ ربما هذا هو الدرس الأخير، أن الوعي لا يمنح دفعة واحدة، بل يكتسب ببطء، كل يوم، كل فكرة، كل لحظة نرفض فيها أن نصفق دون اقتناع. ربما الغباء إذن هو تنبيه داخلي، جرس إنذار، يذكرنا أننا بشر، وأن لا أحد ينجو وحده. فلتبقى يقظا، لكن لا تصبح قاسيا، فلتبقى ناقضا، لكن لا تصبح نخبويا. ابتسم أحيانا وقل لنفسك: ها أنا أتعلم مرة أخرى كيف أكون إنسانا.